هاي مرة ثانية مش حب. هاي Geostorm، هذا الفيلم الجديد مع برج خليفة طالع فيه طبعا، وهي مع ولا هون، وهي مع نورة، وهي أنا هون كمان طبعا. شفنا الفيلم وكان حلو انه شفناه، برج خليفة كان معنا.